ودابا غادي نزينو السوف ديالنا بواحد الطريقه غادي يبان كانه بيستاج او فستق، ولكن حنا ما استعملنا هنايا لا فستق لا حتى شي حاجه. استعملنا واحد الطريقه غادي يبان كانه بيستاج. بصراحه كيجي كبديل بيستاج واقتصادي، تعملوه حتى في الحلويات ولا اي حاجه. السلام عليكم ومرحبا بكم على قناه زهره في بيتي وفاء. اليوم ان شاء الله مع اقتراب شهر رمضان المبارك، الله يوصلنا ليه بخير وعلى خير. ان شاء الله غادي نحضروا صفوف او سلو صحي بدون سكر وبدون قلي باش نحافظوا على الصحه ديالنا ان شاء الله في هذا الشهر الكريم، ناكلوا يعني وحنا مرتاحين، مع طريقه ديال التزيين باش نقدموه للضيوف ديالنا، يعني واحد الطريقه بريستيج وتعجبكم بزاف وتعجب حتى ضيافكم. ولكن قبل ما تنساوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس ان شاء الله باش يوصلكم كل جديد. ودابا ندوزو نوجدوا المقادير مع طريقه التحضير. نحتاجوا الطحين محمر، من الاحسن اننا نستعملوا الطحين بالنخاله ديالو لانه صحي اكثر من الطحين الابيض العادي. غادي نحمروه عادي. غادي نحتاجوا هنايا التمر اللي غادي يكون معسل، ناخذوه اصلا معسل ونحيدوا ليه العظم ديالو. الا ما كانش معسل نفوروه. غادي نحتاجوا الزنجلان اللي غادي نحمروه ونطحنوه. غادي نحتاجوا الكاوكاو اللي غادي غير نحمروه حتى هو غير في مقله وغادي نطحنوه، زائد اللوز اللي حتى هو غير غادي نقليوه بحال الزنجلان وغادي نطحنوه بالقشره ديالو. وغادي نحتاجوا شويه معلقه صغيره ديال القرفه مع النافع مخلط مع حبه حلاوه معلقه صغيره. وغادي نحتاجوا الزيت بلديه مخلطه مع الزبده الاحسن بلديه. وهنايا انا استعملت المقادير يعني قليله، اما كل واحد غادي يستعمل يعني المقادير اللي غادي يتقدوا يعني في شهر رمضان، كل واحد حسب الامكانيات ديالو. فاول حاجه غادي ناخذ التمر ديالنا كما قلت بانه محيدنا ليه العظم، يعني كاين داك التمر اللي معسل كنحتاجو غير نحيدوا ليه غير العظم، او الا كان قاصح نفوروه ونحيدوا ليه العظم ديالو. من بعد نزيدوا ليه الزيت والزبده اللي غادي يتقدنا انا نخلطوا يعني الصفوف ديالنا. غادي نديروه فوق البوطه يعني، وغادي نذوبوا التمر ديالنا حتى يولي يعني سائل. هذا كيعوض يعني العسل ديال التمر، حيت كاين العسل ديال التمر اللي كيسميوه في البلدان الشرقيه الدبس. هذا غادي نعوضوا به. فغادي ناخذوا الكميه ديال التمر ديالنا وغادي يعني غادي نسخنوه حتى يذوب لينا مع الزبده والزيت. من بعد غادي نطفيو البوطه من بعد ما غادي يولي لنا سائل، وغادي ندوزو نضيفوا ليه الطحين ديالنا اللي حمرناه من قبل. يعني كنحمروا بالطريقه العاديه عند من الفران او في الكوكوط، يعني من احسن دابا الفران حيت باش يسهل علينا القضيه. من بعد غادي نضيفوا جميع المقادير الاخرى، الزنجلان اللي محمر ومطحون، زائد اللوز اللي قلت اننا غير قليناه يعني غير حمرناه في المقله بدون زيت. من بعد يعني بدون اننا نسلقوه وبدون زيت. من بعد طحناه يعني بالقشر ديالو، زائد كاوكاو اللي حتى هو درنا نفس العمليه، يعني قليناه غير بالقشره ديالو بدون زيت وبدون يعني اننا نسلقوه، وطحناهم يعني بالقشره ديالهم. بهذه الطريقه كتكون يعني صحيه اكثر. هاد الكميه كما قلت قليله، ولكن حنا غادي ولكن كل واحد يستعمل الكميه اللي غادي يحتاجوا فيها في رمضان، كل واحد حسب الامكانيات ديالو. كما كنعرفوا بلي الطحين خصو يكون يعني ضعف يعني ديال القوام الاخر، غير ما يكونش غالب بزاف باش ما يجيناش حنا كناكلوا غير الطحين. من بعد غادي نخلطوا كامل هاد المقادير مع بعضياتهم، مع التمر اللي ومع يعني الدهون، الزبده بلديه مع الزيت بلديه، يعني الا بغينا يعني يكون صحي. يعني بصراحه التمر كيخلينا ما كنحتاجوش ليدام بزاف. الا بغينا زائد نزيدوا ليدام اكثر نقدروا نزيدوا العسل، من احسن العسل الحر. صافي من بعد ما خلطنا المقادير كلها مع بعضياتها مزيان كما شفتوا، يعني حتى يعني كل واحد حسب، كاين اللي كيبغي يكون ناشف شويه، كاين اللي كيبغي يكون
يعني ميدم شويه. هنايا حنا كما قلت بغينا يعني نقدموه يعني للضيفان، نقدروا نخليوه يعني ناشف، ومن يعني من بغيو نقدموه للضيفان ديالنا نزيدو فيه شويه ديال العسل الحر او نزيدو فيه شويه الزبده او زيت بلديه باش يزيد يدم لينا. ومن بعد غادي ناخذ مول، يعني اي مول بغينا، دائري او مربع او اي شكل عندنا متوفر عندنا او بغيناه، غادي نديرو عليه يعني سلوفان، وغادي نديرو فيه السلو ديالنا، يعني بحال غادي ياخذ هذاك الشكل او هذاك القالب، وغادي نقلبوه حتى يولنا لهذا الشكل هذا. يعني غادي ناخذ الكميه غادي نديرو بها يعني نديرو في القالب، وغادي نخلي واحد شويه اللي غادي نديرو كطبقه ثانيه. انا خديت هذا القالب هذا اللي متوفر عندي، تقدروا ديروا اي قالب متوفر عندكم دائري او مربع، دهناه بشويه ديال الزبده، وغادي ندردروا عليه الزنجلان. من الاحسن انه يكون ابيض، حيت الابيض كيعطي منظر بصراحه في هاد يعني في السلو، حيت السلو اللون ديالو بني ابيض كيعطي واحد كيبان اللون ديالو. من الاحسن، ودابا متوفر في جميع المحلات ويعني موجود في الاسواق يعني زنجلان ابيض. من بعد كنزيدو عليه هذاك السلو يعني اللي خليناه، غادي نديروه في هذا القالب هذا، غادي يعطي منظر زوين. كما قلت القالب نقدروا نستعملوا اي قالب بغينا، اي قالب نفضلوه، اي قالب متوفر عندنا صافي. غادي نحاولوا نثبتوه مزيان باش يشد الفورمه ديالو، وكما قلت الاحسن انه يكون يدم ما يكونش ناشف. من بعد غادي ناخذ طبسيل خاوي وغادي نقلبوه عليه، ومن بعد غادي نعاودو نقلبوه على وجهه ونديروه فوق يعني الطبقه الاولى ديال السفوف بهذه الطريقه هذه. كما شفتوا يعني بحال قلبناه جوج مرات، مره واحده قلبنا على الطبسيل، ومن بعد درناه فوق السلو ديالنا كطبقه ثانيه وقلبناه بهذه الطريقه هذه، تعطينا هذا الديكور هذا. دابا غادي ندوزو نزينوه يعني من الجوانب. غادي نحتاجو ليه لوز افيلي كما شفتوا. غادي نبداو نلصقوه بهذه الطريقه هذه. الا مبغاش يلصق لينا غادي نبداو ندهنوه بالعسل من الاحسن كما قلت عسل الحر راه ولا موجود في الاسواق، عسل الليمون يعني في المساحات الكبرى موجودين. يعني العسل من الاحسن يعني كل واحد حسب الامكانيات ديالو، لكن من الاحسن يكون عسل حر. وغادي نبداو نلصقوا بهذه الطريقه هذه كما شفتوا منظر زوين مع مع هاد لي بونبون هادو. ناخذوا مع دينا كيتباعوا موجودين حتى هما، نقدروا كما قلت نزينوا باي حاجه بغينا. من بعد الا كان السلو ديالنا مازال يعني ما كانش يدم بزاف، غادي نضيفوا ليه شويه ديال العسل بهذا الشكل هذا، غير باش نثبتوا يعني داكشي اللي غادي نزينوا به. غادي نثبتوه، غادي ندهنوه مزيان من الفوق ومن التحت كما قلت بالعسل. ودابا غادي نديروا لكم واحد الطريقه باش نزينوا بالبيستاج، ولكن بدون بيستاج او بيستاج الكاذب. غادي ناخذوا غير اللوز كاسي او مهرمش. اللي ما عندك توفرش على اللوز يقدر يدير غير كاوكاو حتى هو مهرمش، وغادي يزيد عليه شويه ديال اللون الاخضر. يديروها بهذه الطريقه في البلاستيكه، ونديروا ليه بهذه الطريقه هذه، راه غادي تلون وغادي يولي بحال بيستاج تماما. نقدروا يعني ما نستعملوش غير في هذه الوصفه هذه، نقدروا نديروا في حلويات في اي حاجه. كما كنعرفوا بيستاج عندنا حنايا غالي شويه، داكشي علاش الاحسن نديروا غير هذه الطريقه هذه. دابا من بعد ما لونا البيستاج ديالنا غادي نحتاجو شويه ديال الشكلاط فيكم فيرميسيل، غادي نحتاجو كاوكاو مهرمش او لوز مهرمش، وغادي نحتاجو هذا الزنجلان اللي محمر. قبل ما نبداو نزينو غادي نديرو خطوط، بحال غادي نعلمو كل بلاصه شنو نديرو فيها خطوط. يعني كما شفتوا من الاحسن انهم يكونوا متساويين، يعني نخطوهم غير بالموس بحال ندوروها خطوط باش كل بلاصه يعني نديرو فيها شي حاجه. فهنا من بعد ما درنا الخطوط غادي نبداو نزينو. غادي ناخذ اول حاجه ناخذ زنجلان نديروها بهذا الشكل هذا. من بعد غادي نزيدو الشكلاط اللي كما قلت فيرميسيل بحال فيرميسيل،
من بعد غادي نزيد يعني غادي كل بلاصه غادي نزينوها بشي حاجه. نقدروا نستغناو على شي، نقدروا بطريقه ديال البيستاج نديروا شي لون اخر اصفر او احمر. حنا درنا هنايا لون اخضر غير باش يبان طبيعي. صافي هنايا درنا اللوز إفيلي او كاوكاو، عفوا اللوز يعني كونكاسي او مهرمش، او انا نقدر نعوضوه غير بكاوكاو مهرمش. يعني اي حاجه متوفره عندنا نقدروا نديروا بها شي حاجه زوينه، ماشي ضروري يكون يعني زعما البيجي كبير او نديروا شي حاجه يعني غاليه، غير بشي حاجه بسيطه ونطلعوا شي حاجه زوينه ونحمر وجهنا مع ضيفاننا. صافي ونكملوا بهذه الطريقه هذه. كما شفتوا هذا هو الشكل النهائي ديال السول ديالنا. من الفوق حتى هو زيناه بالبيستاج باللوز، ومن الفوق درنا المشماش اللي قطعناه بهذه الطريقه هذه وزيناه باللوز والبيستاج بهذه الطريقه هذه. كنتمنى الوصفه ديال اليوم ان شاء الله تعجبكم، وان شاء الله تحضروها باش ان شاء الله هاد السنه نديروا يعني نحضروا صفوف يكون صحي لينا ولوليداتنا، ما يكونش فيها قوت ليدام ويعني يعني والسكر بزاف والقليان. الاحسن انه يكون داكشي صحي. ما تنساوش تشتركوا في القناه الا عجبتكم الوصفه مع لايك. كنتمنى لكم ان شاء الله الصحه والعافيه. اللهم بلغنا رمضان، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.